سرطان كان في البلعوم الأنفي، كان بينعملش عملية يعني أشيله بنشالش ورحت فيه أعالجه. قبل قالوا لي عنده الإذن، بعدين قالوا له عنده لحمية، سنتين وأنا بعاني مش لاقي دكتور يعرف إيش المرض. دكتور إيش المرض مش لاقي هان في القطاع. لفيت من دكتور لدكتور سنتين، من 2012 ل 2014 وأنا مش عارفة إيش حالة ابني أصلا، مش عارفة إيش مشكلته. بيضعف هيك وبينتج وبياكل شو بضله نايم، نشف ريقي. عملت له عملية في إذنه، عملت له عملية الجيوب، وعلى الفاضي كله على الفاضي. توفى كان عمره 23 سنة، لما مرض كان عمره 14 سنة. كنا بنشيله شيء هيك، بنشيله آخر فترة كنا نشيله شيء، يعني كل الجيران شافوه كل اكتشفنا المرض. كيف بقول لك، رحنا بقول لك على الدكتور هذا، والدكتور هذا حكى لنا بده صورة رنين علشان رقبته، عشان هو دكتور مصاب كان ما بيقدرش يتحرك هيك ويقول هيك. رحنا عملنا التصوير، لما شافوا الدكتور في كتله عنده قال له هذا الدكتور بدنا نحل عينة من الكتلة الموجودة. في الفترة هذه عاد فترة التصوير، وهذا كنا نايمين في بيت حنون. من بيت حنون في دكتور اسمه دكتور جيوب قال بالعافية بالحلال بإيش ما يكون بدي اخذ عينة من الأنف تبع الولد أشوف ايش اللي جوا. راح خذ عينة الدكتور ورحنا عملناها على حسابنا، كمان ما استناناش تصوير الترانين الأولانية، رحنا عملناها بين المرض. أجا هذا وهذا مع بعض، المهم وأجا التحليل، وش فيها فرحة إن شاء الله. والله يومها ما شفتش النوم ليلتها، ثبتنا حالة نفسية أنا بعدها. أيوة ثبتنا حالة نفسية، بطلت أشوفه بقى، حتى كل الدنيا وقفت معي. شوفي ابنك أول واحد تستنيه يوم يكبر، وفجأة هيك تلاقيه. الحمد لله. كان أثناء ما جينا نطلع في العلاج في هذا الولد راح ودع على الشفاء، أبوه قال له بده الولد علاج، ومن هان لهان طلعوه وين على القدس على المطلع. كان يروح كل 11 يوم، وكنا لا بنعرف جمعيات ولا بنعرف إشي ولا بنعرف حاجة حدا يروح يعني نطلب مساعدة. كنت لما بروح على جمعيات بقول لي المتفرغات في يا بنت الحلال في فروركم إيش مواصلات على الأقلية، روح. والله كنت أخذ الأجر من العالم، من إيد العالم والله. وكنت أطلع في الولد أقعد 11 يوم وأروح، وأقعد 11 يوم ما أروح، وأقعد 11 يوم أروح. في الآخر قالوا بده شعاع، الولد هذا لازم شعاع. قعدت فيه 3 شهور وما باخذ شعاع. بعدين مش طفل تتحكم فيه، هذا كبير، نشف ريقي تنشيف. كان في بيجي الوجع له في الليل، أروح أصرخ وأخبط على الباب. أنا كنت قاعدة في فندق، أخبط وروح أتمسح بالفندق، أتصل على الدكاترة وإن الكلام هذا. في الآخر قلت يا دكتور شوف لها حل، نومه في المستشفى شوف لك حل. بقعد يصرخ لك ويخبط في راسها في الحيط، وعملية بدوش يعملوا له عملية، ونشف ريقي. بدي يعني ايش، بدي حد يساعدنا، بدي حد يطلع فيي، بدي حد يجي يساعدني اسدد الديون اللي علي. والله علي 8000 دينار دين. هي هذه المرة أبوها اللي مصر عليه، هذه المرة فاطمة اللي أنت شايفاها أبوه اللي مصر علينا، وغيرها. بدي حد يدعمني. ايش بدي بس حد يسدد لي الديون اللي علي ويخلف عليهم. كم عندك من الأولاد؟ عندي 3 أولاد وبنت. بعد هم كانوا 4 وبنت، والحمد لله ضلوا 3 وبنت. ليش؟ سنفت ايش؟ سنفت جونتك المطف. طبعا انا جونتي المطف عليه قرض وعنده مريض، وبعدين مريض مش طفل، مريض وعمره 22 سنة ايام الكلام هذا، مريض على فراش الموت. ليش بيطلعوا له يعني عشان ابوه ما نضاف؟ ايش قبل راتب ابوه؟ كان يقول ايام الكلام هذا كان 4 مليون بخش علينا، 4 مليون. اشكر جمعية نحو الامل والسلام اللي هي اجت فكرت فينا واجت جابت المحاضرات هذول للقرية واعطتنا التوعية واعطتنا الفرصة ان نحكي هيك. احنا كنا ما فيش حدا بيجي يعطينا نحكي هيك ونعمل مناشدات. والف شكر لكم ويخلف عليكم، وحاولوا انكم تساعدونا، كلهم تقدروا حاولوا تساعدونا. والله شوف معنا منها الكفاية، ولليوم بنعاني ولبكره حنضلنا نعاني.